سؤال صعب. ما بعرف صراحة، ما بعرف. مش لأنه فيه توم؟ يمكن ايه. okay. انه بيحطوا كتير توم. okay، بيحطوا كتير توم. so شو المكونات تبعيته؟ مكوناته هو عبارة عن لحمة غنم تنطبخ، وحمص، وكرات لحم كمان. so هيدي كرات لحم ولا كرات دجاج؟ هاي دجاج. بلكي هيدي اللمسة تبعيتك بتكون. ان شاء الله. خلينا نجرب، شو رأيكم؟ تفضل. نجرب. يلا. المرق جاني متناسق، ولكن الكرة تاع الدجاج مع اللحم هال mix ما عجبني. لو كيف ما قالت، لو كان في لحم مفروم ممكن راح يكون أحسن. إذا الفكرة بتفضليها الكلاسيك اللي قالت عنها الكلاسيك آية. تبعها. كنت بظن انه لو خلت بس اللحم من دون انه بتكون أحسن. تسوي الدجاج معه كان راح يكون احسن. ممكن، بس كانت خربت الطبق الفكرة. راح يكون فاضي. يكون فاضي. ما راح ياكل ويشبع. ويوسف يعني تارك هلا طابة وحدة بقى، يعني انبسط فيها يا يوسف عشان جايين. طيب بعدين رأيي. okay خلص صح، يا اكيد دكتور. اكيد. نسأل خليكي محمد. انت عم بتقولي رايك لانه يوسف مبسوط انه فاطمة عم بتقول رايها وهو عم بياكل، عرفتي؟ انه قولوا رايكم زي ما انتم عاوزين. فهذا عيشوا رأيي بقى الصراحة. حياتكم. يعني ما نقص ما نزيد. شكرا فاطمة على رايك اللي انا عن جد مبسوط فيه. شكرا كثير لك. please كملي.